لا تخاف روحي، اجوا عمو، اجوا الجيش السوري عمو. الله يقويكم ويحميكم يا رب. الله يحميكم. هذا المقر، هذا المقر الرئيسي. لا تخاف خالتي، انتوا اخواتنا، ما بنخاف منكم. ربي يحميكم، ربي ربي يحميكم. يلا يلا جيتك خليه جيتك. أتمنى من الله عز وجل بعد 6 سنين أكرم علينا وأنعمنا. شكرا لسيادة الدكتور بشار حافظ الأسد، والله محيي الجيش، والله محيي الجيش. قتلونا وهانونا وضربونا وانتهكوا أعراضنا، وبقولوا لك قالوا لك الجيش بس دخل بده يقتلنا. امبارح قتلونا، جمعونا بدهم يرشونا، انتوا ارهابيين، انتوا شبيحة لبيت حمراء ولبيت هي. صار لي 6 سنين مخبي هالاعلام وهالصور، صورة سيادة الدكتور بشار. اليوم الصبح قتلوني وهانوني، بدهم كانوا يغتصبوا بنتي، عارفين شلون؟ اترجاهم هي، عارفين كيف؟